صباح الخير، صباح النور، صباح الياسمين، صباح الفل، يا الحباب الزينين، يا الحرين، يا الحرات. اليوم صبحنا وصبح الملك لله. على كما راكم تشوفوا اليوم نبداو على بركة الله في نهار العام الجديد الأمازيغي، إن شاء الله يدخل علينا وعليكم بالربح. كما نعرفوا لازم دايما نديروا دي نديرو هكداك، نبداو بالحاجات حلوين والحاجات اللي فيهم حاجه حلوه باش يجينا العام حلو. هنايا راح ندير لكم دي بوتي هكذا، دي بوتي فور اللي نشربوا بهم، نقدروا نشربوا بهم قهوه تاع الصباح تاع العشيه، لي زادولت الدراري كامل. انا هنايا درت ان بول هكذايا تاع سي دي ميزور تاع البيض. فوالا انايا هنايا درت 6 حبات، ومن بعد كل واحد لو نومبر دو فامي وكل واحد كيفاش يحب يديرو. بصح هنايا فوالا درت هنايا اون ميزور تاع السكر وزدت اون اوتر ميزور باش يجي حلو، على بالكم باش ما يجيش صامت، باش هاد لي بوتي فور هادو ما يجوش صامتين. فوالا وزدت هنايا ان دوزيام بول، سا فو دير بلي اون ميزور تاع البيض تقدروا ديروا فيها دو ميزور تاع السكر. انا هنايا هنايا ما كفانيش هذاك الزمو، دونك بعد راح تزيد واحد شويه سيك صافيك جاوني دو ميزور دو سكر، اون ميزور تاع البيض اي دو ميزور تاع السكر، ويجيكم واش نقول لكم هايل. وكنت درت زاس دو سيترون، جبت 2 حبات تاع القارص دوك الصفر هذو كانوا كبار شابين، درت المبشور تاع القارص باش يجينا داك لو غو هذيك تاع القارص، سي تري تري بون. فوالا ومن بعد درت لها رشه هكذا، درت له رشه تاع الملح. على بالكم دائما هاد لي غاتو كامل لازم ندير لهم شويه تاع الملح. من بعد جي بري هكذاك ان فوي تاع اليد، انا حبيت هكذايا، ما حبيتش نديرو بالفولي بالفوي باردون بالفوي فوالا الفوي الكتريك. دونك درتو انايا هكذايا باليد، وبقيت هكذايا تخدموه حتى تولي تاني يبدل لا كولور تاعو، يولي شويه هكذا في البلون باش يذوب بيان سور، باش هذاك السكر هذاك يذوب مع البيض. او تبقاو تضربوا هكذايا حتى نتاع يولي يتنحى وكاع كامل هذاك السكر وهذاك البيض يتساجموا مع بعض، حتى نشوفوا هكذا تولي اون كولور كيما هذه تدور في لو بلون. فوالا ومن بعد هنايا باش تشوفوا، باش فريمون تحبوا لي كاتو سيك تاعكم يجيوكم بنان ويجوكم كروستيون، فيها واحد السر درك نعطيه لكم. ومن بعد درت هكذا اون ميزور تاع الزيت، سي توجور افيك لا ميم ميزور تاع البيض وتاع السكر وكاع، اون في اون سول ميزور وحده برك تاع الزيت، وتزيدوها لداخل داك البيض والسكر. ومن بعد تبقاو هكذايا تخلطوا بيان سور، تخلطوهم اونصومبل. مي لو كان تحبوا تكون عندكم ان باتور الكتريك وكاع سي انكور با مال. وشنو لا كونتيتي شويه كبيره، لا كونتيتي كبيره، دونك الا تقدروا تكون عندكم فوي الكتريك تقدروا لو باتور هذاك تقدروا تخدموا به، تحب تكونوا مغاولين وكاع. انا جو بريفيري لو فوي ا مان مانويل. فوالا ومن بعد تبقاو هكذايا بيان تدخلوا كامل هذيك الزيت داخل داك السكر والقارص. بعد تجيبوا ثاني اون ميزور تاع الحليب هكذا، اي فو لا راجوتي في هذيك لو ميلونج هذاك. وبيان سور تبقاو هكذاك تضربوا كامل هاد لي واي اون بو دير دي زانغريديون هادو توس انصومبل، وتبقاو هكذايا تخبطوه مليح مليح تدوروه باش يدخلوا كامل كيف كيف. انا درتو داخل الجفنه باش تكون عندي شويه البلاصه باش نقدر نخدم الاز.
باسكو هاد لي غاتو ساك هادو يلزم لهم هكذا دي زيسباس هكذا باش باسكو على بالكم يجيو بزاف، يجي زاكي، يجيو زاكيين. هاد لي بوتي فور، هاد لي غاتو ساك يلزم لهم دائما تكون عندهم هكذا دو ليسباس. وسبحان الله العظيم زاكيين بالبزاف، تعمر حق ماء واحد ياكل فيهم بليزيور جور. ومن بعد هنايا فوالا هذا هو السر. تحبوا تكون عندكم هذوك لي كاتو ساك تاعكم ولا لي بوتي فور يجيو كروستيون، زيدوا لهم هكذا مغرفه ولا زوج تاع مايزينا. انا هنا درت لها زوج مغارف تاع الماكله. انا ما حبيتش تعمر لي المغرفه برك جاتني شويه، مي نتوما ديروا لها زوج مغارف يكونوا معمرين ويجي واحد فريمون واحد الكاطو. واش نقول لكم، وتبقاو هكذايا تضربوا كامل هذوك المكونات باش يدخلوا كاع بعضهم بعض. ومن بعد تجيبوا الخميره تاع الخميره الكيميائيه هذه لا لوفور شيميك وديروا. انا درت هنايا 3 باكي. ما تنساوش لازم دائما تصيروها باش ما دوك باش ما يبقاوش هذوك لي بول تاعها لي زيغرومو هذوك يبقاو لداخل. دونك دائما واحد لازم يصير هاد لا لوفور هذه باش تجي هكداك، تجي لا بولي، تجي لا بات باردون، تجي لا بات ليس. فوالا ندخلوها كامل داخل هذوك هذاك البيض والسكر والزيت ولا لوفور ولا مايزينا والحليب، دخلوهم كاع مع بعض وتبقاو هكذايا بيان سور وتضربوا. من بعد هنايا البنات زيدوا لها، انا زدت لها اونكور تانيك، زيدوا لها مغرفه هكذا تاع القهوه تاع لا فاني. وكما نعرفوا لا فاني تعطي واحد الريحه وواحد لو غو لي غاتو يعني مخالفه. ومن بعد تجيبوا باغ كونطخ الفارينه الي با ميزوري. انا هنايا درت قريب 2 كيلو وانتوما دبروا لسانكم. فوالا تبداو هكذا ديروا الفارينه غير بالعقل حتى وين تشوفوا بلي لاباط تاعكم خلاص راهي تسجمت مع هذوك لي زانغريديون اللي درتوهم. هي من افضل باش تعرفوا باللي لاباط تاعكم راهي فريمون مليحه، تكون شويه تتلاصق في يدكم بيان سور باسكو ما تزيدوا لها الفرينه باش تقدروا تمشيوها وكاع. هي كي تشوفوها تتلاصق عرفوا باللي راكم فوزافي ريوسي فوتر غاتو. فوالا هنايا انا درت بلا ما جي با ميزوري، بديت ندير بشويه حتى وين عرفت باللي لاباط تاعي خلاص راهي مليحه. من بعد حبست. نتوما من بعد سا ديبون لو نومبر دو فامي، سا ديبون لي ميزور راكم رايحين ديروهم. انا بارابور لي ميزور تاعي دونك انايا 2 كيلو تاع الفرينه كفاوني لارجومون. وما تنساوش باش تصيروا الفرينه باسكو على بالكم سي جامي كاش ما يكون فيها الدخل ولا باش ما ديرش هذوك لي كريمو تاعها. وتبقاو هكذا تضربوا. قلت لكم يلزم هكذا، يلزم لها دو ليسباس هاد
هاد لي غاتو ساك يلزم حاجه تكون عريضه باش ما ساجان با، باسكو كون نديروها دون ان ريسيبيون صغير وكاع على بالكم ما تقدروش ما يقدرش يزغط فيها. الوغ لازم لكم دائما دي هكذا صحفه او هكذا جفنه كيما نقولوا يقدر لو باتور يدور فيها لارجمون، يعني اليز. فوالا. وهنايا قلت لكم راني نزيد غير بالعقل باش ما تجينيش يابسه لاباط، وباش ما تجينيش هكذاك جاريه. لازم كيما يقول واحد عينك هي ميزانك. لو كان ديروها كاع على مرات تخافوا يجيكم لي صابري هادو تاعكم ولا هاد لو كاتو تاعكم ولا هاد لي بوتي فور هادو يجيوكم يابسين. الوغ فات تري تري اتونسيون، ديرو غير بشويه. ميم لي ديبيوتون توكا يقدروا يعرفوا كي تشوفوها غير بدات هكذاك تلم روحها هكذاك بشويه، بداو تستعملوا يدكم. اي سي نورمال باسكو لازم واحد يستعمل يدو باش تتلم كاع هذيك لاباط. بون هنايا بيان سور خليتها هكذا واحد شويه، فوالا كيما راكم تشوفوا. من بعد ما تتعجنش، اتونسيون ما تعجنوهاش، غير شويه هكذاك تلموها برك. فوالا هنايا بعد انا جي بخي لو بلان دو طرافاي تاعي درت له كامل الفارينه، باسكو لازم ديروا لها الفارينه باش ما تلاصقكمش. انا مالغري سا تلاصقت بشويه شويه. دونك باش تعرفوا بلي لاباط تاعكم راهي خلاص واجده، لازم يفو انفونسي لو دوا، يكون لو دوا تاعكم نقي. فولونفونسي كي تشوفوا بلي خلاص ما خرجش فيها العجين في يدكم، خلاص عرفوا بلي لاباط راهي ما شاء الله راهي الي بيان ريوسي. فوالا شوفوا هنايا كيفاش راهي هكذايا. فوالا تعرفوا بلي خلاص راهي مليحه، ما عندكم ما لا تزيدوا ما تنقصوا. ومن بعد بيان سور اتونسيون لازم لو بلان دو طرافاي كيما قلت لكم يكون بيان فاريني هكذا. اي فو كومونسي على بلاتير هكذا غير بالعقل. في الاول تبداو باليد ومن بعد فو تيرميني افيك لو رولو. انا شويه تلصقت لي في لو بلان دو طرافاي كي كنت ندير في دوك لي مول كي كنت نخدم فيها، شويه تلصقت لي. فوالا وديروا لا فارين هكذا فوق منها اي سور لو رولو دو باتيسري باش ما تلصقش، باسكو كنت راكم عارفين فيها السكر وفيها اوتوماتيكمون تخافوا تلصق لكم. مي بون سي با ميشون. كي تكونوا ديروا في الفارينه ما تنساوش، كي تكونوا ديروا في لو كادو تاعكم ما تنساوش تخليو شويه تاع الفارينه باش الفارينه داخل دو كوتي هكذا باش تستعملوها لو بلان دو طرافاي وباش تخدموا فيها لو كادو تاعكم. مش ديروا هكا بعد ما تحصلوا، سورتو لا واحد كان بعيد على الحوانت ولا حاجه غادي توبليجي باش تروح تشري. دونك لازم تكون تخليوها شويه دو كوتي. فوالا من بعد جيبوا هذوك لي مول تاعكم. انا هاد لي مول فريمون عجبوني، اون تروف دو تو فيهم داكدايا دي عجبوني فريمون. جي با ريغريتي دوك اللي وريتهم لكم هذاك النهار. فوالا هنايا شوفوا هنايا تلصقت لي شويه. وانتما واش ديروا؟ لازم ديروا لا فارين في غطسوهم داخل الفارينه هاد لي مول هادو باش ما يتلصقوا لكمش. بعد يخرجوا لكم. انا قلت لكم هنا شويه صرالي شويه مشكله باسكو ما على جال ما كانتش. هنا صرات لي مشكله ما كانت سي با فاريني. فوالا من بعد فوالا تقدروا ديروا هكذا ديك غدي. هادو راهم يتباعوا دون ان باكي. هاد لي مول فيهم كاع الانواع تاع لي ستاتير كيما تحبوا تخرجوهم. تحبوا ديكور، تحبوا دي فاي، تحبوا يعني فيهم كلش. سي تري جولي. ومن بعد من الفوق فيهم وحده تي ديكور. شوفوا ميم لي كولور تاعهم شابين، سي اون موف سي اون روز سي تري جولي. فوالا وتكملوا هكذايا لاباط تاعكم حتى الاخر. وما تنساوش كيما قلت لكم لازم ديروا الفارينه داخل في لي مول. انا هنايا حصلت لي شويه سيتي با ميشون.
هاد لي مول هادو فيهم تقدري هكذا توسيها تعبسيها ومن بعد هكذا ديري بلو دوا تاع هكذا تخرج وحدها، تخرج لكم اون فلور، يخرج لكم ان كور، يخرج لكم ان كرواسون هلال. وعلى بالكم كي يكونوا عندنا دي فورم هكذايا دو غاتو كيما دراري كيما يحبوهم مام هكذا ضياف وكاع ولا يليك ولا سي بريزونطابل. فوالا تكملوا كامل لو بلان تاعكم وتكملوا كامل العجينه تاعكم. بيان سور مع داك اللي تقعد لازم واحد يعاود لها. فوالا شوفوا كيف تخرج هكذا دي فاي فريمون عجبوني. بعد انا جبت بابي كويسون و درت فوق منه كامل هاد لي غاتو هادو. وكان الفوق شويه تاعي كنت وجدته يفو بيان سور وما بطاوليش في الطياب، ما بطاوليش فريمون، ما بطاوش 10 مينوت وطفيت عليهم، ما خليتهمش هكذاك حتى يوليو فريمون دورينا، خليتهم شويه دوك تشوفوهم على فين تشوفوهم. هكذا وتستفوا هكذا غير بالعقل في السنيوات تاعكم سور لو بابي كويسون. وتشوفوا كيفاه يطيبوا لكم روعه روعه روعه. قلت لكم انا تلصقت لي شويه، شوفوا كيما راكم تشوفوا هنايا. باغ كونطخ نتوما اتونسيون ديروا بيان لا فارين سور لو بلان دو طرافاي. هذه هي فوالا هاهم ديك هنايا كملوا ودرت لهم فوالا شويه تاع البيض، الصفر تاع البيض هكذا من الفوق باش يجيونا هذاك لو دوغي هذاك. كما قلت لكم هاد لي غاتو هادو زاكين هاد لي زاكين فريمون. تقدروا تخبيهم هكذاك وتبداو تجبدوا هكذاك غير بشويه باش تستعملوهم وتاكلوهم بالصحه والهنا. وان شاء الله ديروها هادي ديروهم وان شاء الله فوزالي ريوسير. جو سوي سور كو فوزالي ريوسير، راح تنجحوا فيها. سهله، ما تطلبش بزاف الوقت وما تطلبش مام با بزاف المصروف. حنا وين كاين المصروف قليل، حنا وين رانا هنا بيان سور واحد ما يروحش يدير دي غوسات اللي يطلبوا لك 500 600 الف. سي سكي سباس. كاينين دي غوسات هكذايا تاع لي غاتو والله ما تخرجي منها ب 500 الف جوست بور ان بتي تروك ليجي. الوغ il faut faire très attention. واحد لازم يشوف كيفاش يخدم على الميزانيه نتاعو ويفرح كاع لا فامي. ماشي ديري حاجه غاليه سبحان الله ما تخرجلكش مليحه سبحان الله ترميها سبحان الله. الوغ يفو ميو با يفو ايفيتي هاد لي زيرور هادو. واحد بالكو ما تغلطوش فيهم. فوالا من بعد هنايا كملت ديك اللي بقات لي كاع زدت عجنتها وزدت كملت لي غاتو تاعي. فوالا دوك ما ديروا فو شوازيسي لي فورم اللي حبيتوهم. تروح معاهم غير هكذا بالعقل. فوالا البنات هنا طابوا لي غاتو ساك تاعي. شوفوا كيفاه جاو. انا ما حبيتهمش، حنا حبيت هاد لا كولور، ما نحبش كي تكونوا هكذاك تخو يبانوا لك شغل محروقين. دوك انا يجيو طريين، جاو طريين. ما عندي ما نقول لكم. هنا نسيت ما قسمت لكمش باش نوري لكم. فوالا من بعد انا هنا درتو دون ان ريسيبيون هكذايا باش نخليه وخطيت عليه وحطيته هكذايا في الكوزينه باش هكذا واحد كي يحب ياكل يروح يجبد. فوالا هما هنايا كي الصباح هكذا شربنا بهم القهوه هاهم ليك واجدين. فوالا سي اكستراوردينير بنان. نقول لكم البنات السكاس مكاس رايحين نتلاقاو العشيه ان شاء الله في نوفيل فيديو. وخليتكم في امان الله يا الحرين.
يا الحرات.